لا تشوف هذا المقطع وانت جيعان. يا سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ويا هلا وسهلا فيكم. يوم جديد وأكيد كلنا في البيت. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. شعارنا دائما كلنا مسؤول. نعم، في هذه الأيام كل واحد فينا مسؤول حقيقة. وصراحة أنا من المتفائلين إن شاء الله شدة وراح تزول إن شاء الله، ولكن اليوم بكرة بعده الله أعلم. كونوا من المتفائلين، والله يبعد عننا هذا الوباء، قولوا آمين. هذه الأيام الفراغ كبير، كون إنه ما في أعمال وأكثر الوقت في البيت. فهذه صراحة أزمة كورونا تعطينا وقت وفراغ. هذا الوقت والفراغ سؤالي حقيقة لك ولي، في إيش تغتنموا؟ لعلي أعطيكم فكرة واحدة بس، فكرة اليوتيوب. أدخل اليوتيوب وأكتب أي حاجة تبى تتعلمها، أكيد راح تتعلم الكثير والكثير. عموما اليوم صراحة فراغ مرة كبير. جاء في بالي إنه أنا أعمل إدام مرقي وأذكركم بالمطبخ الهندي. فالأهل نايمين وأنا قلت خليني إيش أضبط ونفسي كذا في إدام حركات بركات. وقلت رتبت كل حاجة وضبطت كل شيء، وطبعا كنت لحالي في المطبخ، أنا اللي أصور وأنا اللي أقطع وأنا اللي أطبخ، كل شيء علي. صراحة يعني حوست المطبخ شوية كذا، حوسة حلوة. بعد ما جهزت الأدوات كل شيء، طلع إنه والله عندي البصل ما في بصل في البيت. يمين يسار دورت كذا، ما حبيت أصحي الأهل، قلت خليني أكمل البرنامج حتى بدون بصل. إيش اللي صار؟ كيف كانت النتيجة؟ خلونا ندخل المطبخ ونشوف كيف طريقة الإدام المرقي بدون بصل. دقيقة قبل ما ندخل المطبخ نسيت أقول لكم حاجة. الطبخ يعني في أطباق رئيسية يعني معروفة كذا، لها سيستم عند الناس اللي كذا الشيف ما الشيف، بس يجوز هناك جانب في الطبخ يمديك تألف، يمديك تخترع. فحبيت أنبهكم إنه هذه الأكلة بطريقتي الخاصة. ممكن أنت تعجبك وممكن أنت ما تعجبك، فالناس أذواق، لا نستعجل، يلا على المطبخ تعالوا. طبعا عندنا هنا الدجاج، وعندنا هنا الطماطم، وعندنا هنا الخيار والفلفل والبطاطس، وعندنا هنا فلفل رومي، وعندنا هنا ثوم مجروش، وعندنا زنجبيل مجروش، وعندنا هنا ماجي، وعندنا هنا كزبرة، وعندنا هنا البهارات، وأهم شيء البهارات المشكلة طبعا النوع اللي موجود. عندنا هنا لبن زبادي، وعندنا هنا زيت، وعندنا هنا بعد ما حطينا الزيت وحطينا الدجاج ياخذ له تشويحة بسيطة، حنحط الطماطم، حنحط الثوم والزنجبيل والماجي. طبعا بعدها حنحط الجزر والبطاطس والفلفل. يا سلام، ويطلع البهارات مع ورق الغار. لو تلاحظوا البهارات كثيرة، لأنه زي ما قلنا لكم في بداية الفيديو نبغى نعمل شغل هندي، وأكثر شيء في المطبخ الهندي اللي هو البهارات. طبعا بعد كده حنضيف الفلفل الرومي، كده يا حبيبي حنضيف اللبن. يا سلام،
الله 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 الله. شغل صراحة السمباتيك ما شاء الله لا قوة إلا بالله. سامعين القرقعة؟ صلاتي على النبي. طبعا ما شاء الله تبارك الله. هذه النتيجة. ما قلنا لكم احنا نضفنا موية شوية وحنخليها لمدة ربع ساعة. واكيد هذه الطبخة هي صراحة من طريقتي الخاصة، يعني ماني متقيد بآلية معينة، وحنقول لكم النتيجة ان شاء الله. وبسم الله نضيف الرز. يا سلام. طبعا فكينا شوية نعايم ونشوف كيف النتيجة وكيف الوضع. اللي يشوف كذا يقول انه ممكن الموية زايدة. انا زي ما قلت لكم هذه طريقتي الخاصة. احب دائما الادامات تكون مسبكة وفيها مرق. يا سلام يا سلام يا سلام. الله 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 الله. يا سلام. طبعا هذا الشكل النهائي. ونضيف الكزبرة ونقفل على القدر ونستنى الرز. يا سلام. اسمع القرقع. يا سلام. اللحظات الأخيرة، لحظات التحضير. الله. شوفوا الفلفل كيف مع بصلة الدجاج مع الجزر المطبوخ. يا سلام. سلم. الله، لا أستطيع أن أحرم نفسي منه. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. لا يا كلام مع ورق الغاء. وي وي. تستاهل والله. القريب يقرب. القريب الله يحييه. وقولوا ما شاء الله لا قوة إلا بالله. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. سلم. وبسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. الله. خلينا نقرب ونذوق أول لقمة. بسم الله. يقول لك ما تقدر تحكم من أول لقمة. ناخذنا لقمة ثانية يا حبيبي. صراحة تقييمي 9/10. الرز ما شاء الله مطبوخ من أحسن ما يكون. البهارات ما شاء الله تبارك الله جية على قدم وساق. البطاطس والجزر ما شاء الله تبارك الله مهروس. زي ما قلت لكم أنا أحب الشغل المهروس، ما أحب نص استوى. وبالعافية علينا وبالعافية برضو انتو عليكم يا اللي في البيوت الآن مع الأزمة هذه. أسأل الله إنه يفرجها يا رب من عنده وترجع الأمور لمآلها يا رب. بكذا أنا خلوني يعني أغلي غدايا وإن شاء الله ونجيكم بعد الغداء.
جانب من جوانب صراحة عالم المطبخ الهندي. فصراحة أنا من الناس المعجبين للمطبخ الهندي، في له كذا حركات وبركات حلوة. أكيد يعني أنتوا شفتوا الطبخة، بعضكم ممكن أنبسطوا منها، بعضكم لا. أتمنى اللي عجبته يروح يطبق ويكتب لي في صندوق التعليقات كيف كانت النتيجة، وبالعافية إن شاء الله علينا وعليكم. وصراحة قبل ما نختم هذا المقطع، حاب أقدم رسالة لوزارة الصحة، الله يعطيهم ألف عافية. أقول لهم شكرا لكم من القلب. لك آخر رسالة، خليك في البيت حبيبي الغالي، خليك في البيت. السلام عليكم، أنا عبد الكريم الكندي. في نهاية هذا المقطع لا تنسوا تشتركوا في قناتي وتفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل جديد، ونشوفكم في مكان آخر. سلام.